يلا يلا سجل. قلت لك لا تأمن ذن غدارات، واطلع من سولف والله عن طوري، ولا تسأل بعد عافتني ليش شلون شي شافتك زوج وضربتك بوري. البنات بهالوقت لا ما يعرفن عيب، وصلفات وكذب من قال يردن، وذا ما صدقت خلانا ظل كذاب، يجي يوم على عقلك لابد يضحكن. من يمشن سوى قمة شرف اخلاق، بس شوف المصيبة هناك لو فردن، الشم شاب ومراهق ما ينام الليل، وبحال الشباب ايش لعبن تسون، لعبن بالشباب افلام يا ابو افلام، ويضربنهم بواري وكذب ينضربن، وخطية اللي يحب حسباله وفايات، وهن كلهن خيانة وأبد ما يوفن، إذا يحشن غرام وكل حبه وراقه، هواي من الغزل فوق الورق كتبن، ما صدق كذب منا لحدينا، تعلمن بحكيهن كلهن يكذبن، عرايس خاف أقول لك واظلم العرسان، يلطم اللطم لو رادني طلعن، من الأحمر والأخضر هذا مو بنصاف، واشكال الصبغ لو وجوهن حطن، لا أم التحاسب لا أبو النشاد، ولا واحد رقيب هناك لو طلعن، انا مشو يا ام مستحي وخجلان، وهن ويا الولد بالشارع يضحكن، وحتى عيونهن ما ظل عليه اللون، كل لحظة بشكل كل ساعة ينقلب نظافره اللزق ورموشهن تركيب، وعقل راس بوضع حنا راح يتجنن، مو بس على البشر لعبا بنات اليوم، حتى بخلقة الله قامني لعبا. قبل عندنا الولد معروفة يصجمون، هواي من المواقف على الولد ثبتن، انقلبت الآية وهسه البنيات لبسن بنطرون وقامن يصجمن، ومو كلهن سوا وكل البنات خفاف، ولا نظلم بختنا وبالبشر نطعن، اكو بيهن اشراف وتاج فوق الراس، واكو بيهن حشاك نعال ما يشون. والسلام عليكم. هلا بالشاعر. يلا يلا سجل.